المنايا لها على البشر تحكم غالب على الحذر، فما وقت سيدا سيادته لو يكون الأعز ذا النفر، وما وقت آثرا خزائنه وجمعه للبشين والدار. وما نجا بالجنود قائدها يعدها عدة لدى الذعر، ولو يزيد العلاء عمر فتنال الأمين المزيد في العمر عن الشريف الذي فضائله بين الوراء إبرة لمعتبري. سليل عبد الودود خير فتى بجوده ثم واكف المطر، فما ترى مثله بنائبة جلت وحارت بهذا الذكر. يعده للخطوب حيث دهت باد الورى، والمقيم للحضر ولليتامى وللأرامل قد كان الغياث المجير من ضال. ولا تزال العباد واردة عليه من حاضر وذي سفر، وينثني كلهم بمطلبه مستبشرا بالنجاح والظفر. كذاك آباؤه فإنه لم يتركوا مفخرا لمفتخريه، حماة ترسم الكماة وهم ذو الندى الباذلون بالعسل. الحاج أحمد بنوهم فضلهم كمثل شمس الضحى أو القمر، ونجل عبد الودود خيرهم فمثله لم تراه بالبصر. ولو أقلت الرجال منسلخ من فضله ما أتيت بالعسل. بروس أضحى فخولت شرفا على جميع البلاد، فاعتبري لا غرو كم قد علت بساكنها أرض كأرض المقام والحلي، جادت على قبره هواطل من عوف العلي بالعشي والبكر. ونال في جنة الخلود ذوى مع النبيين السادة البشر، ودام أبناؤه وقائدهم يخفون آباءهم مدى العصر. صلى إياه الورى وسلم في بدء وختم على النبي المضر.